السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه صحيحه؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وعواشركم مباركه باذن الله. اليوم كيف ما كتلاحظوا معايا ان شاء الله باذن الله غنوجدوا العسل ديالنا. اولا قبل كل شيء باش من قبل ما نبداو يعني العسل ديالنا ان شاء الله غنوريكم. هذا راه ديال داك العام اللي داز، ديال رمضان اللي فايت. ها هو يعني انا بغيت نوريه لكم. ها هو راه ما مسكر، ما والو. يعني ها نتوما من التحت ما عرفتش واش شفتوا، ها نتوما يعني ها هو رطب. من غنوريكم كيفاش كيجي، ويعني راه كيبقى مده طويله. خصكم غير تتبعوا يعني النصائح اللي غنقول لكم ان شاء الله. وبطبيعه الحال ديروه في شي بواطه هكا اللي يعني محكمه الاغلاق. انا حاطه غير تحت البوطاجي، يعني ما دايرهش شي بلايصه معينه، غير هو انا سد عليه مزيان باش ما كيدخلوش البرد. ها هي الكثافه ديالو البنات، شوفوا. نحاول نخويه هنا باش تشوفوه. ها انتم، والكثافه بالنسبه للكثافه راه كنتوما اللي كتحكموا فيها. يعني واش بغيتوه خاتر او لا دايرو. هو الصراحه هذا راه كيجي ناجح بزاف، وكيجي البنات منسم. يعني كيجي بحال غادي العسل ديالنا الحر الا بغينا نقولوا، ماشي 100% مي حيت كيكونوا فيه الاعشاب وهذا كيجي صراحه زوين. ها نتوما كتشوفوا. نتمنى انه يكون يعني واضح. ها نتوما شتو ما شاء الله كي كيجي. وكيف قلت لكم يعني يعني هذا راه ديال العام اللي داز. وانا هاد العام يلا غنبدا ان شاء الله باذن الله نصايبو، لانني بغيت نحضر به هكا المعسلات الرمضانيه. راكم عارفين دابا ما شاء الله ما بقى والو لرمضان ان شاء الله. يلا يلا فاش نوجدوا هاد المعسلات ديالنا. المهم ها هو نتوما تشوفوا. انا غنرد هذا نغطيه بعدا ونحطو جانبا هكا. ودابا ان شاء الله غندوزو باش نحضروا العسل ديالنا. المكونات اللي عندنا يعني البنات راه مكونات سهله جدا. عندنا هنا 2 كيلو د السنيده، عندنا هنا شويه الزعتر، شويه القرفه. بالنسبه للبنات هنا راه غير باش كنسمو، ما بغيتوش ديروهم ما ديروهمش. يعني ممكن تكتفيو غير بالحامض والسكر والماء. انا هنا كنزيد يعني هاد الاتاي. المهم هذا ديال ليبطون راه معروف جدا. المهم هذا كنديرو باش كيعطيني داك لا كولور اللي كتشوفوا معايا. ممكن تعوضوه باتاي، ممكن يعني بلاش. ممكن ديروا اتاي هنا مع الزعتر وتجمعوه في هاد زيف حياتي. ممكن ما ديروش، ولكن صراحه كيعطي واحد لا كولور زوينه. هنا عندي واحد العود القرفه، هنا شويه الزعتر. ممكن البنات تزيدوا يعني اي منسمات بغيتو بالنسبه اللي كيتواتاو هكا مع العسل وكيجيو معاه. فكديروه. عندي هنا واحد الحامضه كنقطعها على 2، وعندي كيف قلت لكم السنيده، وهنا عندي الماء البنات. يعني كتعبروا اطرو د الماء، ولكن غنقص منه هاد كاس صغير ديال اتاي هو اللي غنقص. فقبل ما نبدا بالماء، اول حاجه البنات اللي خصكم ديروها وضروري يعني تبعوا البنات المراحل، وان شاء الله غيصدق لكم العسل ديالكم من اول مره. واخا هكا السكر يعني سنيده تقولوا سنيده، ولكن راه كيجي صراحه زوين. وها نتوما شفتوه يعني وريتكم العسل ديال داك العام، وما شاء الله كيبقى كيف ما هو. وحتى لوغو الصراحه كيجي زوين. هكا تخدموه يعني في المعسلات، وتخدموه يعني في هكا تدهنوا به البغرير ديالكم او لا مسمن او اي حاجه الفطائر ديالكم على العموم. المهم ها هي البنات عملت ديك 2 كيلو ديال سنيده. ها هي. ودابا اش غنضيف؟ غناخذ هذاك الماء ها هو، وغنحيد منه داك الكويس اللي قلت لكم يطرق الكاس صغير. ها هو. وغنصبو هو التالي على هاد السنيده ديالنا هكا. وبالنسبه للبنات هاد العسل هذا راه ما تياخذش الوقت، يعني دغيا تيوجد. وميم طون صراحه زوين بزاف. هادو انا راه تنعصرهم هكا باش اللي كان فيهم شي هكا شي عظيمات كنحيدهم باش ما كنضطرش انني نعاود نصفي سميتو. وميم طون يعني تنلوح داك القشره هكا.
باش كيحيد ليا منهم داك العصف كامل اولا دوك العظيمات. هكا صافي، يعني كتعصروا تتلحوا. ممكن تقطعوهم البنات دوائر. بالنسبه لهذه راها كتكون طويله، يعني كناخذها انا وكنحطها في سميتو، يعني البلاصه اللي غتشد فيها هكا، وكنخرجها على برا داك الكويغيط ديالها. هاد العود القرفه تلوحو هكا. وهذه يعني هاد الكميميصه هذه كتجمعوها. وكيف قلت لكم يعني اللي ما عندوش داك اتاي اللي استعملت انا، ممكن البنات يعني ديروا غير الاتاي العادي اللي كنعمروا به اتاي ديالنا، وكديروه هكا في كموصه وكتحطوه. وممكن كاع ما يعني تستغناو عليه، ولكن صراحه ملي كنديروا اتاي راه كيعطينا واحد ديك لا كولور هكا محمر وزوين، كيجي يعني صراحه زويون بزاف. هكا انا غنحاول غير نسدها. فهي حتى هي تنرميها. فانا غنحاول نقرب لكم هكا. فها نتوما عملنا السنيده، عملنا فوق منها الماء، عملنا داك اتاي، ديك الكميميصه ديال الزعتر، القرفه والحامض. هادو هما العناصر اللي عندنا. وكيف قلت لكم يعني ممكن تكتفيو غير بالماء والحامض والسنيده، ولكن راه ملي كتزيدوا هادوك البنات راه الاتاي كيعطينا ديك لا كولور زوينه. وعندنا القرفه والزعتر كيعطينا واحد لوغو خطير، كيجي العسل ديالنا فريمون منسم مزيان. انا البنات هو الجنجلان نقيت غسلته بلوتو، يلا غسلته صراحه. يلا كدي التوجات ديال رمضان انايا ان شاء الله باذن الله. المهم البنات نرجعوا للعسل ديالنا. فهذا انا غنسد عليه وغنحطه في العافيه. غتحسبوا ليها البنات 40 دقيقه بالضبط، عافيه متوسطه، ما تكونش مهيله وما تكونش مجهده بزاف. صافي، من بعد 40 دقيقه غنوريكم. وبالنسبه للبنات كاين اللي غيحل 40 دقيقه، ولانه مثلا داير عافيه مهيله يعني اقل من المتوسط اللي قلنا، فغيلقى السكر مازال في القاع. ففي حاله ما الا لقيتو داك السكر في القاع كتسدوا على كوكوط ديالكم وكتخليه عاوتاني تقريبا واحد 5 دقائق 7 دقائق هكاك، حتى كي يعاود يصفر مزيان ودوز ديك المده اللي قلت لكم. كتحلوه كتلقاو داك السكر فريمون داب، وكتخليو كتعريو على هذا العسل ديالكم. كتحيدوا بيان سور هاد العناصر هادو كاملين وتتخليوه يعني يبات. وكتشوفوا يعني الكثافه ديالو، اولا الا بغيتو في داك لو مومون تعرفوا الكثافه ديالو كديروا شي شويه في الطبيصيل وكتخليوه يبرد شويه. وتما كتشوفوا يعني الكثافه ديالو الا بانت لكم يعني ثقيله كيف ما بغيتوها تبارك الله كطفيو عليه. بان لكم انه باقي سائل باقي ما وصلش لذاك القوام اللي بغيتو كتزيدوا ليه واحد شويه د العافيه. المهم هنا البنات كيسيون ديال العسل راه عنده علاقه بالطياب. يعني كاين الناس اللي كيقول لكم مثلا العسل ديالي تحجر، فهنا راه كثرتوا ليه الطياب بزاف اولا نقصوا الماء. في هذه الحاله راه ماشي غنلوحوا داك العسل، وانما غنزيدوا ليه واحد الكميه ديال الماء ونخليوه مازال يغلي ويعاود، وراه هنا غنصلحوه. وفي حاله ما الا تحجر لكم كذلك راه خصكم تزيدوا ليه هنا كذلك الطياب. يعني الى بلوتو الا تسكر لكم هنا راه خصو الطياب وخصو شويه د الماء. بالنسبه الى يعني ولا لكم محجر يعني ماشي تسكر وانما ولا ثقيل بزاف ما كتقدروش تهزوه ميم با، فهنا خصو الماء تزيدوا ليه الماء وديروه يطيب مازال. فالمهم انا غنرد لكم البنات. هنا انا كنحاول نعطيكم غير لي زاستوس هكا باش ان شاء الله ينجح لكم العسل ديالكم. هذا غنردو نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما دوز 40 دقيقه. المهم ها هي البنات بغيت نوريكم يعني العافيه. ها هي يعني كيفاش كتكون، راه كتكون متوسطه. وبالنسبه للبنات هذه ها هي الشا كتبقى يعني على برا. فالمهم كتخليوه هذيك المده ونتلاقاو ان شاء الله باذن. فالمهم البنات ها هي من بعد ما دازت ها هو واحد ديك 40 دقيقه تنحيدوا البنات هادو ما حطهم سخان. انا نعلقها غير هنا ها هي باش تستقطر ليا مزيان. شو لا كولور ديالو كيفاش كيجي، راه باقي يعني راه باقي سخون البنات. حيدوهم ما حدهم سخان. شفتوا اللحم ديالنا كي كيولي. انا نحاول غير نعصرهم هكا ما حدهم سخان هكا نحيدهم.
هكا بلاتي نجيب واحد المعلقه باش تشوفوه. نحط غير هذا الشيء. ها نتوما البنات، ها باش كتعرفوا انه ديجا طيب، يعني ملي كتهزوه هكا ما كيتقطعش لكم، كيبقى الخط ديال العسل ديالكم غادي. شفتوه؟ شفتوا لا كولور ديالو هي كتجي زوينه، يعني ما كيجيش. بلاتي نحيدو هاد العصيف هذا. بغيت نوريكم، ها هو من التحت، ها هو البنات. دابا انا درت هاد الشويه هنا باش تشوفوا يعني كيفاش كيكون. بلاتي نوريكم، ها هو. المهم جبتو للضو باش تشوفوه. ها هو راه غير غيبدا يبرد غتشوفوا يعني الكثافه ديالو كي كتولي. ها نتوما شفتوا البنات، شو خصو يبقى غادي خط واحد هنا كتعرفوا ان هذا ديالكم راهو وجد، العسل ديالكم وجد. المهم انا غنخليه ان شاء الله حتى يبرد باش تشوفوا. المهم البنات، ها هو العسل ديالنا من بعد ما وجد. ها هو هذا راه باقي شويه باقي دافي، يعني باقي ما بردش كيف خصو يكون، ولكن ها هو راه بدا كيجمع راسو شي شويه. وبالنسبه لهذا، هذا راه هو اللي قلت لكم ديال داك العام. ها نتوما شوفوه كيفاش كيجي، راه وريت لكم في اول الفيديو. راه يعني كيبقى كيف ما هو واخا كيدور عليه العام، وكيبقى زوين البنات. غير جربوه ان شاء الله باذن الله، راه غيولي هذا العسل يعني معتمد عندكم، ويعني غيولي يعني عندكم يعني على طول العام كيف كنقولوا. دهنوا به هكا الفطائر ديالكم، تستعملوه في المعسلات هكا بالنسبه لهذا الشهر الكريم ان شاء الله. فراه زوين، واي واحد يعني عطيت ليه الوصفه كيجربوا والحمد لله يعني كيشكروني عليه، والنتيجه يعني كتجيهم كيف ما ذاقوها عندي صراحه. فكنتمنى بدوركم عفوا انكم تجربوه ان شاء الله، باش هكا تنتوما يعني تستافدوا من هذا العسل هذا اللي كيجي صراحه سريع وبسيط، يعني ما فيش روينه بزاف كيف كنقولوا يعني، وكيوجد في وقت وجيز جدا. وكنقول لكم الى هنا سالت الوصفه ديالنا ديال العسل ديال النهار اليوم. كنتمنى كيف قلت لكم انكم تجربوه، وما تنساوش لي لايك ولي كومونتير اللي صراحه يعني محفزه جدا جدا، وكتشجعني على العطاء اكثر واكثر. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل والاحباب كذلك باش تعم الافاده للجميع ان شاء الله. وما تنساوش يعني الناس الجداد اللي عاد التحقوا بينا كنقول لهم اكيد مرحبا والف الف مرحبا. وما تنساوش تفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وكنقول لكم الى وصفه مقبله باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.